بمناسبة يوم المجاهد، ربي راهم دخلوا لنا هذا الغاز، ان شاء الله نفعونا به، ان شاء الله الله ينصر الرئيس تاعنا وينصر بلادنا ان شاء الله. كنا مغبونين في القرعة وكنا نعانوا منها، واليوم الحمد لله رانا في رحمه ربي. كنا مغبونين، كنا نعمروا غير قرعه هذيك تاع الغاز ما تشدش. ويرحم القيادة نتاع الثورة ويرحم كاع الثوار ان شاء الله، والولادي الله يجيب فيهم، الله يجعلنا نحبوا الوطن ونعزوا الوطن ان شاء الله. الله يرحم الشهداء والمجد والخلود لشهدائنا الابرار.